ديال المنع كل عام، 3 المليار، 4 المليار. دابا حنا كنهضروا على 4 ونص، 4 المليار ونص اللي تخلصات في هذا، كاينه مليار و500، وعاد شوف الصيف شنو غادي يطيح. يعني هذا الشيء ملي غتلقى راسك خلصتي 4 عدد. هذه مسؤولية ديال المكتب اللي غيجي ولا المكتب اللي كانوا، هذا المكتب غيكمل. المسؤولية ديالهم انهم يلقاو معاهم حلول بلا نزاعات، بلا انهم يمشيو نزاعات، بلا حتى شي حاجه، لان اول حاجة خص دار وانا ما خص تزيد litiges اخرين على فريق الرجاء الرياضي. والمسؤولية الثانيه، عاد تشوف اللاعبين اللي معاك واش غتجدد لهم ولا لا، وتجيب لاعبين اخرين اللي هما يقدروا يعني يحملوا القميص ديال الفريق في الموسم المقبل. لان دابا كتقول الرجاء ما خصش يجي لها اي واحد، ولكن فينا هما الفلوس اللي غادي تجيب بهم لاعبين اللي في ال calibre ديال فريق الرجاء الرياضي؟ فينا هي الميزانية اللي غتجيب بها واحد اللاعب؟ تشري مثلا من فريق ب 300 ولا 250 وغتعطيه الفرق وغتجيبه هو وتعطيه prime signature وتعطيه يعني المستحقات ديالو. ما كايناش الميزانيه. الا رفعتي غير المنع بعدا كتكون منفس باش انك تقدر تشوف لاعبين اللي هما fin de contrat، لعابه اللي ممكن قراب شوية للمستوى انهم يجيو. اما لا ما رفعتيش المنع راه ما عندكش كيفاش دير اصلا. والمنع هذا ولا هو الحديث الساعه. يمكن كيف قلنا برافو زعما الاندية اللي قدروا يضاربوا ويحيدوا. الان تطوان حتى هما برافو لهم، هما حيدوا، تعاونوا معاهم العصبة الاحترافيه، عاونوهم. انا هذه المسالة ديال هذا راه ما فهمتش كيفاش كدار. انا هذا الفيلم هذا نساليو، عرفتي غنديرو انا وياك بالعود تا غادي نساليو. ما فهمتش. نساليو بعدا الميركاتو ياك، وغادي نشوفوا. لا، علاش؟ نقول لك علاش. الا كانوا غيديروا مع هذا الشيء مع الفراقي، والوداد اولى بالنسبة لي انا. الوداد راه عندها الوداد عندها فلوس. لا، ما عندهاش، ما عندها فلوس. علاش تخلص الفلوس؟ يمشي هذوك الفلوس يمشيو يجيبوا بهم، يخلصوهم على اللعابه اللي calibre، ويجيب راهم مضاربين مع مزيزي، مضاربين كيطالع لهم للسما، يمشيو يعطيهم فلوس. علاش يمشيو يديروهم في المنع؟ لا، الوداد علاش؟ لا، محتاجه الوداد. لا لا لا، حتى دوك الفلوس. الوداد تكون محتاجه، صح، ما محتاجاش. انت اللي كتقول وانت اللي كتقول ما محتاجاش. هذوك الفلوس الا انا عندي بلاتي خويا، الوداد يتعاونوا مع الرجاء، يعاونوا الرجاء واقفين، الوداد حيدوا المنع، مالو هذا؟ والله انت بتقول لي الشبره ديال الوداد. شوف. اسيدي، والله حيدات المنع. شوف، كتورك لي على البطولة ديال الوداد، كيولي واحد اخر عاوتاني. دابا علاش؟ علاش دابا الفكرة ديالي؟ وماشي فيك، قول لي يتعاونوا مع الرجاء. خليني نقول الفكرة ديالي، خليني نقول الفكرة ديالي. يتعاونوا معاهم الوداد، نقول خلص. خليني نقول الفكرة ديالي يا استاذ. تفضل، يلا تفضل. نقول الفكرة ديالي وتكلم من بعد. يلا. بقاش قاطعني، الله يرضي. عندك حق الرد. بقاش، انت اللي عندك حق الرد، انا غادي على الوداد، انت اللي عندك حق الرد. زيد زيد. هذوك الفلوس بالنسبة لي انا الا غيتعاونوا مع هاد الانديه، خلي الوداد حتى هي دير ترفع المنع، وهذيك مليار و500 يمشيو يجيبوها لعابه اللي هما مزيانين. راه الوداد راه لاعبه كاس العالم وباغا تلعب باش العام الجاي تكون في ال Champions League، بمعنى خص يكون عندها فرقه في المستوى. علاش اخويا ديك الفلوس غادي نمشي انا نديرهم في ما عرفتيش علاش؟ قول. لان الوداد كيدار عليها قانون بوحدها والاخرين كاين عليهم قانون بوحده. الوداد بوحدها، قوانين، تحكيم، كل شيء، الوداد بوحدها والاخرين كيدار عليهم قانون بوحده. oui، صفق لك. قول انت، الله اعلم. برافو. المؤجلات، المهم القانون اللي كيدار على الوداد مساكن. هذيك المؤجلات استفدتوا من العام اللي فات. التسيير. تشكيو تشكيو هذاك الشيء كاين. شوف. بالحجة والدليل البرهان ديالو. شوف شوف، البلاغ اللي دار ذاك العام ديال تكافؤ الفرص اللي هو عارفه واللي بقى كيقول لا، الراجل ما عندهاش الحق، راه وصلنا ليه دابا. الرجاء السي بالعودي داروا شي 1200 بلاغ. حقهم، حقهم يديروا. صافي، هنينا. حقهم. هنينا بالعود. حقهم. لا، الا غيعاونوا طنجه وتطوان يعاونوا كاع الفراق. يعاونوا الرجاء. يعاونوا كاع الفراق. يعاونوا الفراق. الرجاء تقول كاع الفراق، علاش الرجاء؟ كاع الفراق. هكا حد المشكل مع الرجاء. دابا انا باغي لك الخير، بغيتهم يتعاونوا معاك. غير الخير الاول فرقتك وهني. انا الحمد لله فرقتي قاضي الغرض. مع المان سيتي ومع ما عندناش مشكل احنا الحمد لله. mais كيف قلنا، هذا الموضوع هذا غيسالي الميركاتو ياك. غندير واحد القضية زوينه، سالي الميركاتو وغادي نعيطوا على السي بالقشور يجي عندنا ياك، باش نناقشوا معاه بزاف ديال الامور، surtout هذا المنع، لان كاين بزاف ديال الفراقي اللي عندهم المنع وحيدوا المنع، وكاين بزاف ديال اللعابه اللي ما تخلصوش، كاين بزاف ديال اللعابه اللي ما خداوش فلوسهم، كاين بزاف ديال les protocoles اللي ما داروش. بزاف ديال الهضرة حول هذا الموضوع. حنا باش نضبطوا الامور، نضبطوا الارقام، غادي نعيطوا على سي بالقشور يجي يشرح لينا شحال بعدا كنا ديال الفلوس، شحال كانت، شحال ولات، شحال تحيدات، شحال دارت، شكون هما الفرق اللي حيدوا، واش خلصوا كل شيء، واش ما خلصوش كل شيء. هادو كلها اسئلة اللي كتطرح. دابا jusqu'à maintenant، كيف قلنا، بحال دابا كنهضروا على تطوان، برافو، هما حيدوا المنع، لان الحاج حموده حتى هو كان محتاج وتطوان محتاجه اللاعبين اللي غيعاونوها في هذا الميركاتو.